السلام عليكم. إذا في الحصة تاع البارح شفنا برودوي سكالير وشفنا جوج ديال لي ديفينيسيون. الديفينيسيون الأولى كنعرفو البرودوي سكالير بلا بروجيكسيون بالإسقاط، والديفينيسيون الثانية سميناها لا فورمول تريغونوميتريك دو برودوي سكالير. كنعرفو البرودوي سكالير بواحد الصيغة اللي هي مثلثية، اللي فيها طبعا الكوسينوس وفيها الزاوية المحصورة بين المتجهتين اللي حنا خدامين فيهم. الوغ دابا غادي ندوز للكوريكسيون ديال لابليكاسيون اللي خليناها البارح. إلا شي حد بغا يطلع معايا اللايف زيديه. Alors on dit soit U et V, deux vecteurs du plan. Calculer le produit scalaire de U et V dans les deux cas suivants. La norme de U égale à 1, la norme de V égale à racine de 3, et le vecteur et l'angle orienté UV est congru à pi sur 6 modulo de pi. معناها كتساوي pi على 6. إذا طبعا غادي فقط نعوض. Première question. U scalaire V égale la norme de U fois la norme de V fois cos l'angle orienté UV. Bien sûr, هذا le point هذا الأول هذا اش كيتقرا؟ هذا سكالير، هو اللي كيكون بين دو فيكتور. وهذا البوان الثاني مع هذا سي جوست ان برودوي، معناها نقدر نبدلو بإكس اللي هو لو برودوي. نعوضو دابا. Alors la norme de U c'est 1. La norme de V c'est racine de 3. وبقات ليا cos pi sur 6. C'est quoi cosinus pi sur 6? Cos pi sur 6. Alors cos pi sur 6 il y a racine de 3 sur 2. هيا نديرها في الدائرة. هذه pi sur 4. pi sur 6 جات تحتها. pi sur 6. الكوس هو هذا والسينوس هو هذا. السينوس هو 1 demi. الكوس هو racine de 3 sur 2 هو اللي كيكون قريب لواحد. دونك بعد عطينا هي 1 fois racine de 3 fois racine de 3 sur 2. Racine de 3 fois racine de 3 هي racine de 3 au carré اللي هي 3 fois 1 هي 3. بتبقى لي هي 3 sur 2. Très bien. الحالة الثانية نفس الطريقة غادي نعوضو. عندي U scalaire V égale la norme de U c'est 2 fois la norme de V c'est 2 sur racine de 2 fois cosinus l'angle orienté 5 pi sur 4 fois cos 5 pi sur 4. نعاود نرجعو تاني للدائرة. عندي هذا هو pi sur 4. هذا بيان سور هو 0. الوغ هنايا غادي يكون هي 2 pi sur 4. هنايا 3 pi sur 4. هنا 4 pi sur 4. طبعا هنا غادي 5 pi sur 4. وطبعا هذه اللي بغينا نخدمو فيها القاعدة غتعطينا. غادي نخدم القاعدة ديال كوس بي بلس إكس اللي كيلعب الدور تاع إكس هنايا هو بي سور 4. و بي بلس بي سور 4 راه هي 5 بي سور 4. علاش؟ حيت عندي هادشي هذا كله هاد النص دائرة اللي الفوق هنا الطول تاع هاد القوس هذا هو بي، ولا زدنا عليه هادشي هذا
هذا هو شحال هو بي سور 4. d'accord alors la somme تعطينا 5 بي sur 4. donc القاعده كتقول لي cos pi plus x égale moins cos x. علاش؟ الا جينا لهنا هذا هو الكوس اللي نيجاتيف، الا جينا نقارنوه مع الكوس ديال بي سور 4 كوس بي سور 4 بوزيتيف هذا نيجاتيف، دونك il suffit d'ajuster واحد لو سين موان، دونك غتبقى ليا هي موان كوس اكس. دونك في هذه الحاله تعطينا هي موان كوس بي سور 4. نعوضو دابا ايكال دو نحسبو هذيك غتعطينا هي 4 sur racine de 2 fois moins cos pi sur 4. شنو هي cos pi sur 4 هي racine de 2 sur 2. انا شنو غادي ندير؟ غنختزل racine de 2 مع racine de 2 غتبقى ليا moins 4 sur 2 اللي هي moins 2. داكوغ ونعاود ناكد اللي خصنا نردو ليه البال مزيان شفناه البارح ونعاودو تنشوفوه اليوم، هو ان هاد لو برودوي سكالير اللي كنلقاو سي ان نومبر réel ديما كينتمي ل R. Le produit scalaire c'est un nombre qui appartient à R. d'accord ولا ماشي متجهة، هو عدد حقيقي. ندوزو الوغ هادو بجوجهم كانوا نقدروا نقولوا اولا كبيرة. دابا ندوزو لثانيا. إذا ثانيا قال لي سوا ABC un triangle équilatéral tel que AB égale à 4. triangle équilatéral هو triangle متساوي أضلاع، معناه هاد الضلع قد هاد الضلع قد هاد الضلع A B C. شنو قالنا؟ قالنا AB طولها هو 4. طبعا في ان تريونغل ايكويلاتيرال غادي يكون عندي هنايا البارح كما سميناه ايزوسيل، جاني بحال البارح خاطر سميناه ايزوسيل. نورمالمون لا، هذا ايكويلاتيرال. ايكويلاتيرال هو اللي متساوي الاضلاع، ايزوسيل هو متساوي الساقين. الو الا كان عندي تريونغل ايكويلاتيرال فراه هاد لونغل هادي غادي تكون هي شحال؟ هي 60 درجه اللي هي بي على 3. داكوغ قال لنا كالكولي ACCB. D'accord. Alors, on a, c'est la première question. ACCB égale إذا فين هي AC؟ هاي AC. فين هي CB؟ هاي. طبعا عندي جوج طرق تاني، الطريقة الأولى ديال لا بروجيكسيون، الطريقة الثانية ديال لونغل، نحسبو الزاوية. داكور نديروهم بجوج. نبدا في الأول دابا بلا بروجيكسيون. alors je vais projeter P على لو سيغمون AC. شنو غادي يعطيني؟ نسميها بي بريم. غادي يعطيني هي AC scalaire C B prime. Qu'est-ce qu'on peut remarquer sur les sens de AC et le sens de CB prime? Ils ont deux sens opposés. عندهم جوج ديال المنحيان متعاكسان، إذا غتكون عندي واحد لو سين موان. وهنايا غادي نضرب المسافة. La norme de AC c'est la distance AC fois la distance CB prime. اشنو هي AC؟ هي 4. اشنو هي CB prime؟ هي 2. alors égal moins 8. alors غادي بالطريقة الأولى. دابا نشوفو بالطريقة الثانية. نعاودو AC scalaire CB égale la norme de AC c'est la distance AC ou c'est la longueur de le segment AC fois CB fois cos l'angle orienté AC CB. AC هي شحال؟ AC طبعا هي 4 fois 4 fois cos AC CB. إذا هادي غادي نطيحو بحال السيتواسيون اللي شفنا البارح في ليكزومبل. غادي نجيبو الديتاي لهاد الجهة، غادي نديرو واحد الإزاحة
دابا انا بغيت شنو؟ بغيت الزاويه بين اس سي و سي بي، ودابور خص يكون عندهم نفس الراس، يعني خصني ندير ازاحه لشي واحد فيهم باش يكون عندهم نفس الراس. اذا ندير الازاحه بالسي بي بحيث يكون الراس هو ا. اذا غتعطينا شي زاويه بحال هكا، غتعطينا زعما متجهه بحال هكا نسميوها في، وطبعا المتجهه في غتخلق ليا مع المتجهه اس سي واحد الزاويه اللي هي هذه، اللي هي شحال في هذه الحاله؟ هي 120 درجه، اللي هي شحال؟ اللي هي 2 بي sur 3، دونك فوا كوس 2 بي sur 3. Cos de pi sur 3 هو cos pi moins pi sur 3 égale 16 fois cos pi moins pi sur 3. وهنا غادي نخدمو القاعدة ديال cos pi moins x اللي هي moins cos x، يعني غتبقى ليا 16 fois moins cos pi sur 3. cos pi sur 3 هي 1 demi، alors غتبقى ليا moins 16 fois 1 demi اللي هي moins 8. وغادي نحصلو طبعا على لو ميم ريزولتا. اوكي، اذا هادشي اللي كاين. في الحاله الاخرى سواء ا بي سي ان تريونغل ايزوسيل بمعنى متساوي الساقين تيل كو بي سي، طبعا ايزوسيلون ا تيل كو بي سي ايكال 6 كالكولي ا سي سكالير ا بي. اوكي، الوغ عندي هنايا ايزوسيل en A. Alors A, B, C. عندي هاد المسافة هادي هي 6. المطلوب منا هو نحسبو، اش بغينا نحسبو؟ بغينا نحسبو A C A B. داكوغ. Calculons AC scalaire AB. يعني بغينا هاد لو فيكتور سكالير، هاد لو فيكتور. هاد السؤال غادي نخليوه حتى من بعد. ندوزو لا كيسيون سويفونت. شنو هي لا كيسيون الاخرى؟ Soit U et V de vecteurs du plan, déterminer les mesures possibles de l'angle orienté UV, sachant que la norme de U égale, la norme de V égale, et U scalaire V égale. Alors هنا غتكون عندي بحال قلنا معادلة. عندي U نكتبها هنايا، U scalaire V هي la norme de U اللي هي شحال؟ اللي هي 4 fois racine de 2 اللي هي la norme de V fois cos U في. وعندي U سكالير في شحال كتساوي؟ كتساوي ناقص 2 جذر 6. داكور، يعني انا بغيت كوس U في، غادي ندير هي ناقص 2 جذر 6 مقسومة على 4 جذر 2. طبعا نختار 2 مع 2 كتبقى لي ناقص جذر 6 هي شحال؟ هي جذر 3 في جذر 2 على جذر 2 غادي ثاني جذر 2 مع 2 كتبقى لي ناقص جذر 3 على 2. ودابا غادي نجي للدائرة، ناقص جذر 3 على 2 جات هنا. إذا شنو هما الزوايا اللي الكوس تاعهم هو ناقص جذر 3 على 2؟ كاين هاد الزاوية اللي هي المماثلة تاع هادي اللي هي بي على 6، وكاين هاد الزاوية اللي هي المماثلة ديال ناقص بي على 6. الوغ الزوايا اللي الكوس تاعهم هو ناقص جذر 3 على 2 هما غادي نديرو U في اي كونغرو، هاد الزاوية هادي هي 5 بي على 6.
دونك 5 بي على 6 موديلو 2 بي. شنو موديلو 2 بي؟ معناه الا زدنا دورات، جوج دورات، ثلاثه دورات، نقصنا 40 دوره، ما عندناش مشكل، يعني بترديد جوج. او U V est congru à. نقدروا نجيو من التحت، هذا عطينا جي ناقص 5 بي على 6، ولا نكملوا حساب من الفوق، تعطينا هي 7 بي على 6. بين اللي بغينا نجيو 7 بي على 6 موديلو 2 بي. سي بون، هادشي اللي كاين. شكون عنده شي سؤال هنايا؟ شكون عنده شي سؤال؟ يلا تبع معايا هاد ليكزارسيس، غتوجدوا ليا الغدا، ودابا غادي ندوز لهاد لي بروبريتي دو برودوي سكالير. داكوغ، هذا اكزارسيس بور غنكتبوها عليه pour vendredi. غدا ندوزو دابا دوزيام propriété du produit scalaire. نزومي شويه. Soit U, V, W3 vecteurs du plan et K un réel. On a U scalaire V égale V scalaire U. يلا شوف معايا هنايا علاش. عندي U scalaire V هي شحال؟ هي la norme de U fois la norme de V fois cos الزاوية UV. أنا شنو كنعرف على الزاوية UV؟ إلا كانت مثلا هذه الزاوية U وهذه الزاوية V، الزاوية بيناتهم إلا كانت UV غادي تمشي من هنا لهنا، وإلا كانت عندي هي VU معناها غادي تمشي في العكس، غادي تمشي من هنا لهنا. معناها الفرق بين هادو بجوج هو واحد لو سين موان غادي يتزاد. وأنا شنو كنعرف على الكوس؟ كوس موان إكس إيكال كوس إكس. معناها اش؟ معناها هاد كوس U في نقدروا نردوها هي كوس في يو، يعني غادي تولي عندي لا نورم دو في قلبنا حتى هادو فوا لا نورم دو يو فوا كوس في يو. علاش قلنا؟ حيت عندي لا فونكسيون كونتينيو سي اون فونكسيون بير، كوس موان اكس هو كوس اكس. وطبعا هادشي اللي كنشوفو هنايا هذا راه هو، هذا هو في سكالير يو. كا يو سكالير في هي نفسها U scalaire KV. Bien sûr, K, un nombre réel. Et il y a K, entre parenthèses, facteur de U scalaire V. هنا نقدروا نديروا النشر كي تتعرفوه. U scalaire V plus W égale U scalaire V plus U scalaire W. U scalaire U هي U carré. نجي نكتبوا هذه، عندي U scalaire U كنرمزوا لها ب U carré اللي هي la norme de U fois la norme de U fois cos الزاوية اللي كاينة بين U و U. شنو هي الزاوية اللي كاينة بين U و U نفسها؟ الزاوية بيناتهم في هذه الحالة غتكون طبعا هي زيرو، بين غتعطينا هي كوس زيرو. وشنو هي كوس زيرو؟ هي ان. معناه كوس زيرو فوا la norme de U au carré. إذا هذا هو واحد، تبقى لي هي la norme de U au carré. D'accord. Application, je te dis soit U et V de vecteurs du plan tel que la norme de U égale, la norme de V égale et l'angle orienté UV égale à 2π sur 3. Calculer U scalaire V, U au carré, V au carré et 2U moins V facteur de, ou bien 2U moins V scalaire U plus 3 sur V. هذا فقط شوية تاع الكالكول، ما فيهش حاجات اللي صعيبة، حتى هذا pour demain. إذا عندكم دابا إكزارسيس و أبليكاسيون بجوجهم الغدا. ندوزو تاني البروبريتي هادي باش نختمو الحصة، حيت باقي عندنا تقريبا واحد 5 دقائق هكاك. Propriété, soit U et V de vecteurs du plan, on a
U plus V. La norme تاع U plus V au carré égale U plus V au carré plus égale la norme de U au carré plus 2 U scalaire V plus V au carré. بين هنا كنتكلموا على الخاصيات اللي كتعرفوا تاع المتطابقات الهامين راه كيتطبقوا هنا مع واحد الاختلاف بسيط. شنو هو؟ عوض لو برودوي كيولي عندي لو سكالير. لو برودوي كيكون بين دو ريال ou un réel et un vecteur. Le produit scalaire qui est entre deux vecteurs. بمعنى نفس الخاصية اللي كنعرفوا ديال les identités remarquables كتبقى. الاختلاف فين تيكون؟ هو في داك لو بوين. هاد لو بوين ملي كيكون entre deux vecteurs فراه c'est un produit scalaire. ملي تيكون entre un nombre et un vecteur فراه تيكون le produit اللي كنعرفوا. Alors U plus V scalaire, U moins V, il y a U au carré moins V au carré, بحال A plus B, facteur de A moins B, il y a A au carré moins B au carré, etc. هادو هما اللي هامينا، هادو ماشي بزاف، هادو بلاش، ضبطوا لي غير هادو، حيت من هادو كنخرجوا داكشي الاخر كامل. داكور. اذا ندوزو application. Soit U et V, deux vecteurs tels que la norme de U égale à 2, la norme de V égale à 3, l'angle orienté UV est congru à pi sur 2 modulo de pi, calculer U scalaire V et 2U moins 3V au carré. Soit U et V deux vecteurs tels que la norme de U, la norme de V, la norme de U plus V égale calculer la norme de U scalaire V et la norme de U moins V. On a calculé le produit scalaire de UV et la norme de U moins V. Très bien. هذا توا pour demain. عندكم الخدمة كثيرة غدا إن شاء الله. Désolé هذه هي الأخرى. نشوفوا هذه propriété. Soit ABC 3 points du plan. On a AB scalaire AC égale 1 demi. AB au carré plus AC au carré moins BC au carré. هادي اللي تحت لا ديمونستراسيون، هادشي غادي نخليه حتى لغدا. بارك عليكم. اذا دابا غادي توجدوا لي شحال؟ غتوجدوا لي 3 un exercice et 2 applications. D'accord. Alors demain à 15h. كاين شي سؤال؟ اذا ما كان حتى سؤال صافي غادي نقطع اللايف. يلا شكرا لحسن انتباهكم، موعدنا غدا ان شاء الله نفس التوقيت.